بدهم يتصوروا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم يا حلوين؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم تحضروا فيديو اليوم. اليوم مثل ما انكم شايفين يعني حبيت ابدا الفيديو برا من باب التغيير يعني والصباح الحلو، ف يلا نرجع على البيت مشان نبدا اليوم. يلا بينا. جوز باي انني داخل الى الثقب الدودي. يا ويلا بقى لسه جو عشان تخفف حرارة الشمس علينا، ف يلا بينا. بتعرفوا شو؟ بدي اصيد الكاميرا بهذا الوش السعيد، فخلينا نحاول نصوب عليكم، واسف ها. يلا. طبعا انت مو مبين عليك الكرة عشان تخت مغطي عليها، بس خلينا نشوف. آخ ما هذا الحظ. صرت عم تصوري؟ يا رب ما عم صور. يلا بسم الله. شو بتسوي عاد هلا؟ افتح يا سمسم من غير ايدين؟ لا طبعا فتحته برجلي، يعني ما فتحته بايدي. اول شيء بدنا نروح نشرب ال Cuban coffee، القهوة الكوبية. طبعا اغلبكم اكيد ما سمع عنها ولا بيعرف ولا داقها، بس بدي اعملكم دعاية عنها اليوم. المهم انها قهوة شيء من الخيال، يعني شيء ما صار، يعني فيك تقول ألذ قهوة ممكن تدوقها بحياتك. طبعا انا ما راح احكم عليك، يمكن ما تحبها، بس صدقوني قهوة لذيذة. يلا بينا. صحيح اليوم ال office اجى لعنا وقال لنا شيلوا البسكليت من برا لانه بتخرب المنظر، يعني بتعرف انت اهم شيء هون المنظر، فقالوا ممنوع تنحط برا. يعني كل يوم هلا بدي ادخلها واطلعها لجوا البيت، والله مصيبة يا اخي، ما بيراعوا شعورنا، يعني اهم شيء المنظر. يلا بنشوفكم هونيك يا حلوين. خذ لك هذا شو جابوا هون؟ انها البطة. يا ساتر شو كيف تتحرك يمين يسار، استر يا ستار. والله شغلتهم شغله هذول، اذا بتطعميهم مرة خلص بيحفظوا شكلك سبحان الله، بيصيروا بس يشوفوك بتلموا عليك كلهم هيك، خلص بيعرفوا انه انت بتطعمي، خلص بيقولوا هذا رح يطعمينا دايما. يعني اذا طعميتهم طبعا لازم تتحمل عواقبها. والله من بعد 100 متر بيجوك رقد. بدي ادخل اجيب الشنطة طبعا، لانه لما بكون معك شنطه ومعك كاميرا هيك بتصير اسهل، لانه اذا ما معك شنطه بدك تضل حامل الكاميرا مصيبة. وبهيك نكون وصلنا اول شيء للكافيتيريا اللي بتبيع ال Cuban coffee هاي، فخلينا نشوف. هي مثل الشباك. Hi. Hi. Can I have a colada, please? Yeah. Without milk, huh, please? خلاص اسمها colada او شيء بالاسباني، يعني هذا الاسم طبعا لانه هي قهوة كوبيه. وبيعطوك مرات معها هذا، بيعطوك مرات مثل كاسات صغيرة هيك، مثل ال shots، يعني اساس انه كاسات صغيرة، لانه ال coffee تبعيتهم القهوة كثير ثقيلة، يعني قوية مفعولها، حتى انت لما تشربها بتحس انها ثقيلة، يعني ممكن القهوة التركية او القهاوي العربية الثانية مو مرة حلوة. هذا الشيء اللي بيعجبني فيه. هون بيبيعوا كرواسون، هناك بيعملوا مثل ال Subway جوا، سندويشات سريعة يعني باردة، وهذيك هي ال coffee. وانا اكتشفت انها بتحط سكر كثير يعني، بس يلا مرة ثانية بنقول ما تكتر فيه. وهي حطت معلقتين كبار وشوي زيادة كمان. على لو بتشوفوا انتم حجم الكاسة. اوه thank you. Welcome. هذه هي، نفتحها. شوفوا هذا كيف الفوم عليها، لازم طلعتها اول شيء. اسف على المناظر بس كمان افكاح. وهذه هي القهوة، هذه لازم ينكتب عليها شعر والله. يا معشوقة كنت وما زلت. ولا على السخافة. هذه مصبغة مثل اللي من تبعت مستر بين، شايفين كيف؟ هذه مثل اللي بنشوفها بالافلام، يعني طلعت حقيقة. مو انا ما شفتها من قبل بصراحة بالوطن العربي، هيك مصبغة كبيرة كلها غسالات. هون لانه في ايجارات للبيوت بغسالات وفي ايجارات من غير غسالات، ففي ناس ما بتشتري غسالات، فخلص بيجوا بيغسلوا هون وخلص مثل الطلاب او هيك. والاجواء لطيفة وحلوة ما شاء الله. مع القهوة خلص. لما كنت عم بحكي واصور vlog طلعوا لي هذول، قالوا لي بدهم يتصوروا. ناس غريبة بتسألهم، بس شافوني عم بصور واللغة غريبة، ف قالوا لي صور صور. انا وقفت تصوير فقالوا لي صور كمل تصوير. كانوا يتفرجوا علي شكلهم. اللي بسنة ببلادنا بيكون اصلا بطل يطلع من البيت، ف هذول تلاقيهم عم يشتغلوا وعايشين حياته وصورني مش عارف شو. يا زلمة والله فرق كبير. غير الحياة غير. دام اننا بحارة ال library. يا ساتر وش هذا؟ ضحكة عنزة باب مسخ. المهم دام اننا بحارة zoom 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 zoom، هذا المبنى الاسود هي، فشكلها فاتحة ان شاء الله، لان شفت ناس طالعة وعم تدخل وتطلع منها. طيب خلص راح افوت فيها يا زلمة من كثر ال zoom. فيلا بنروح هنيك وبنشوف شو في جوا هناك. سامي تضحك، وش هذا؟ هذا محل جديد يعني لساته قيد الانشاء، بس زبطوا ال parking، زبطوا كل شيء. يعني انا حاسس انه خلص ما ضل شيء راح يفتتحوه، بس ما بعرف شو هذا. ان شاء الله بس يفتتحوه بناخذ لفه فيه. وهذه هي ال library، سوداء ما بتشوف شيء من ورا. هون شوية قهاوي كمان. وشوفوا مين لقينا يا جماعة. عم يركض خايف من الكاميرا، واحد من اصدقائي. Oh Junior, what's up buddy? What's up, what's up, how are you? Where are you going? I'm saying, where are you Are you going? doing a video? Yeah, I'm recording a video, a vlog. Oh, Say hi to the camera. I'm so shy, you know. خجول. No. I'm so shy. Okay, okay, no problem. Okay, see you later. Alright, where are you going? Pakistan. Alright. Okay. Good luck. See you. See you. من احسن الناس اللي تعرفت عليهم والله. كثير ساعدني ايام الدراسة في المدرسة. فيلا خلينا نروح نشوف هذا ال library. هذه هي الدخلة وحاطين الاوقات وكل شيء هون. خلينا نصور الدخلة، ان شاء الله يكون التصوير مسموح جوا. بسم الله. وكما توقعت ممنوع التصوير، ممنوع التصوير يا جماعة، لا تسألوني ليش، بس ممنوع. بس لو بتشوفوا هون مثلا حاطين زي big boxes هيك، علب كبيرة، وحاطين لك book return. هذا اذا مثلا اخذ كتب من المكتبة او اي شيء، خلاص بدل ما تدخل لجوا وتحطه بس ارميه جوا، بس هي مسكرة، بس هون ارميه جوا خلص الموضوع. بدنا نروح على ال Publix عشان بدي اشتري كم شغلة. الله شو هال magic هذا، تحركت لحالها سبحان الله. وصلنا الحمد لله على Publix. طبعا لا احلى شيء، وانا لما دخلت على ال library المكتبة قلت لي ممنوع التصوير وهيك يعني ما بيصير. قلت لها ماشي، ما خلص ما راح اصور، قالت لي okay. بعدين لما طلعت طلعت لي برا، قالت لي اذا حاب تصور ممكن اكلم مثل المسؤولة تبعت المكتبة وبقدر اجيب لك موافقة. قلت لها نعم، هي هو انا قناة يعني، حسسوني اني قناة يعني وجاي اصور واعمل دعاية لهالشغله. قلت لها لا لا شكرا ما بدي، نحترم اراء الاخرين. بدنا ندخل على ال Publix، خلينا نشوف شو بدنا نجيب. شوف حالك هنا. طيب اول شيء بدنا نشتري هو حليب، بعدين كزبرة على ما اظن. ف بس تعالوا شوفوا هون، لو بتعرفوا مثل السينابون بيكون محطوط، خلاص حاطين لك اياه بعلبه، انت بس بتطلع، هو مقطع جاهز، بس انت بتطلعه من العلبة، هي بتكون هيك علبة مضغوطه، بتطلعه من العلبة بتحطه بالفرن، هم حاطين لك درجه الحرارة والوقت كل شيء، بيطلع لك سينابون جاهز، بحطوا لك هم الصوص هذا ال icing، شيء حلو. هون الالبان، الاحمر هو ال full fat الكامل الدسم، وهذا هو قليل الدسم، وهذا ما في دسم خالص، وهذا مقلل. فاظن خير الامور اوسطها، فبناخذ شوي مقللين منه الدسم، يعني مش قليل قليل ولا يعني 2%، يعني 2%، مو هذا 1%، خلاص ناخذ 2%. يلا خلصت جوا. والشيء الثاني اللي بدنا اياه هو الكزبرة، عاد انا ما بعرفها كثير يعني. هون السوشي، wow اوف، اول مرة بلاقيه مليان هيك لهالدرجة. والله اني من عشاق السوشي، واظن هذا هو المكان المفروض نلاقي فيه الكزبرة، فخلينا نشوف عاد. هذا شو، بصل اخضر؟ يا ساتر، تخيل تاخذها عضة كاملة. لا ما بدي اتخيل، مين بدي اتخيل؟ يلا من هون. لم يتم العثور على الكزبرة للاسف، بس والله مو مشكلة. تعالوا شوفوا هون، حاطين لك آلة بيبسي، حاطين لك الصغيرة بدولار مدري قديش والكبيرة بقديش، وانت بتعبي لحالك وخلص، كل الانواع. وراح اخذ هذا كمان chips ال popcorn طعم الكراميل على ما اظن، شكله لذيذ ومعاه فستق زي ما انا شايف. وهي اخذنا الاغراض والحين نصور جنب. الاجواء والله اكثر من روعة، الحمد لله ما شاء الله. شكله اليوم يعني ما راح تمطر، سجل يا تاريخ الله. عشان بس تكمل يعني، مع انها مكسورة كسرتها وانا بالمدرسة يوم من الايام. دخلها هيك عشان اساس لا تطيح، وانت بس تعمل هيك والله صارت قوية. بس تعمل هيك يا اخي طلعت بتمسك، يعني لازم اعمل فيها افلام هندية. وهلا بعد الفترة الخفيفة اللطيفة طبعا يعني للبيت، لانه اظن قرب الغداء، فخلينا نروح نتغدى ونشوف شو بده يصير. ريكاردو كلمني امبارح قال لي نروح على المسبح تبعكم وهيك، فيمكن اشوفه اليوم، بس ما بثق بكلامه بصراحة لانه بياع كلام. فبنشوف اذا راح يجي ولا لا. ومجهز له خدعة حلوة بالشدة او اوراق اللعب، ما اعرف شو يقول. اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله من المناظر، هذه البحيرة لا تقام سبحان الله، اقسم بالله بالنهار بالذات، الليل ما بتشوف شيء لانه ظلمة، بس سبحان الله يعني. هون اذا بدك تيجي تاخذ tan طبيعي. وهناك ما بعرف شو اسمهم هذول الطيور، اللق لق ولا اللق لق، ام اللي بيعرف شو اسمهم يقولنا يا جماعة. ما شاء الله اظن اسمهم اللق لق او هيك. منقاره طويل يعني، ضربة منه بتشيل لك عينك على الاخر. وطبعا بعد ما تغدينا هلا تكيت شوي بصراحة، واتصل علي ريكاردو من شي ساعتين تقريبا، قال لي اوه انا جاي على المسبح تبعك، وفعلا صدق هلا هو بالمسبح. فبدنا نروح نشوفه، اخذين كاسة الشاي طبعا اهم شيء. الدنيا ظلمت زي ما انكم شايفين، فيلا بنشوف هلا وين ريكاردو وبنصور ان شاء الله. افتح يا سمسم، طبعا كله بجري. وهذا المسبح وصلنا، فكنت جاي اخوفه بس شافني للاسف وهو هون. طبعا هذا ريكاردو مثل السكران عشان شكله، فبدنا نعمل له خدعة بسيطة بالكروت، فيلا خلينا نشوف. فعندي انا هلا شو اسمه الورقة ملخبط ماشي، فشو راح نسوي؟ راح اخليه ياخذ اي كرت بده اياه ماشي، واي كرت بده اياه انا راح اقدر احزر، وراح يعني الكرت اللي حيختاره انا راح احاول احزر، راح احاول احزر الرقم والنوعية. okay so فهلا طبعا هو بس انا حاعمل هيك وهو بس راح يقول stop، يعني وقف وقف. فيلا 1 2 3 go. Stop. Here? Yeah. Let's go. Don't show me. So the card is فكر فكر، think about it. اوه عمل لك الحركات شو اسمه السحرة. Okay, you have 3 and it's black 3 3 black 3. صدمة قلبي. Show me. جبناها والله. Again? Again? Okay. Alright. Don't show me. Just show the camera, okay? Alright, just. Okay. يلا. هاي رجعنا لخبطنا ورا عشان ما انتم شايفين. يلا. Just have to say stop, right? I'm not gonna look. Stop. Here? Don't show me, huh? Show the camera. Right? Okay. Don't show me. Think about it. Oh my god. Is it the same? Wait. Wait. شكلها نفسها. Oh no. It's 4 black 3. 4 الشجرة. 4 الشجرة، 4 الشجرة، 4 الشجرة، كمان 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 شوي. يلا. شوس. اوه. شايفين؟ الله علي يا اخي، انا ساحر يا اخي. ها. Again? No, no. صدمناه. He's shocked. ها ها ها، مو مرتبين ولا اشي. ها، لا تقول لي الاخضر لحاله ولا الاصفر لحاله ولا اللون لحاله، كل شيء ملخبط. ها، وانا بلخبط الورق كمان. ها، وشكرا. وهيك يا حلوين بنكون وصلنا لنهاية اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وان شاء الله بالفيديو القادم راح اختار اكثر من comment واحطهم باخر ال vlog الجاي. راح اخذ الكومنتات طبعا من هذا الفيديو وبس. والله هلا راح اروح انام وخلاص، بكره ان شاء الله بمنتج. ونهاية الكلام يا اصدقائي، عيشوا في سلام، ليس فقط ارقدوا في سلام. والسلام. شلي معاكم، على السلامة.